بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني في حفظك ورعايتك. اللهم أنزل علي سكون القلب وطمأنينة النفس. ربي أفرغ علي صبرا وحكمة في كل أمري. اللهم أعني على تخطي الصعاب والعقبات. رب اجعل لي مستقيما في كل قرار أتخذه. اللهم طهر قلبي من القلق والخوف. رب ألهمني حلول كل مسألة صعبة. اللهم اجعلني نصيرا للصالحين ومعينا للمظلمين. ربي افسح لي طريق الحل والفرج. اللهم أنقذني من كل ضيق ومحن. اللهم اجعلني ملتزما بالصبر والثقة بك. ربي اهدني لما فيه رضاك ومغفرتك. اللهم أزل عني كل حزن وهم. رب اجعلني من المفلحين في ديني ودنياي. اللهم أعني على تحقيق الأمال الصالحة. ربي أفرج لي كل ضيق وأمنحني سعادة. اللهم اجعلني ذا حكمة وفهم في أمري. ربي أهدني للطريق المستقيم وثبت خطاي. اللهم اجعلني متوكلا عليك دائما. ربي أنقذني من كل فتنة ومكر. اللهم اجعلني صابرا على الصعاب والبلاء. ربي أفسح لي في رزقي وعملي. اللهم اجعل قلبي مطمئنا بذكرك. ربي أهدني لكل خير ونجني من شر. اللهم اجعل لي سببا لخير وفرج. ربي أنقذني من كل مكروه وضيق. اللهم أعني على تحقيق طموحي بحلم. رب اجعلني في حمايتك ورحمتك. اللهم أزل عني كل هم وغم. ربي اهدني لكل قرار صحيح. اللهم اجعلني متسما بالصدق والأمانة. ربي أنقذني من كل فتنة وسوء. اللهم اجعل قلبي ممتلئا بالطمأنينة. ربي أفرج لي كل كرب ومشقة. اللهم أعني على التغلب على كل صعوبة. رب اجعلني من المحسنين والصالحين. اللهم اجعلني متسما بالحكمة والرضا. رب اهدني لكل خير ونجني من شر. اللهم اجعل قلبي متوكلا عليك. ربي أنقذني من كل ضيق ومشقة. اللهم أزل عني كل قلق وهم. رب اجعلني في أمان وسلام. اللهم أعني على تخطي كل عقبة. ربي أفرج لي كل كرب وفرج. اللهم اجعل قلبي مشرقا بذكرك. ربي اهدني لكل أمر صالح. اللهم اجعلني صابرا ومحبا لخير. ربي أنقذني من كل فتنة ومكر. اللهم أعني على تحقيق كل أمل صالح. رب اجعلني في رعايتك وحمايتك. اللهم أنزل علي نور الفهم والوضوح. رب اجعلني قويا على تحمل الصعاب. اللهم أفسح لي طريق الفرج والراحة. ربي أهدني لكل أمل محبب. ربي أهدني لكل أمر محبب إليك. اللهم اجعلني متوكلا عليك في كل وقت.
رب أنقذني من شر الأشرار والمهلكين. اللهم اجعل قلبي متجليا بالحكمة. رب اهدني لكل قرار صالح ومبارك. اللهم أعني على تحقيق أحلامي الصالحة. رب اجعلني في رعايتك وحمايتك. اللهم أزل عني كل حزن وهم. رب أفرج لي كل ضيق ومشقة. اللهم اجعلني ناصرا للصالحين ومعينا للمظلومين. رب اهدني لكل طريق صالح. اللهم أعني على صبر دائم وتوكل كامل. رب اجعل قلبي مطمئنا بذكرك. اللهم اجعلني متسما بالأمانة والصدق. رب افسح لي في رزقي وعملي. اللهم اجعلني من المفلحين في ديني ودنياي. رب اهدني لكل أمر يرضيك. اللهم أعني على تغلب كل صعوبة ومحنة. رب اجعلني مستقيما وثابتا في كل محل. اللهم أزل عني كل فتنة ومكر. رب اهدني لكل خير ونجني من شر. اللهم اجعل قلبي مشرقا بالسكون والسلام. ربي افسح لي في حياتي وأعمالي. اللهم أعني على تحقيق الطموحات الصالحة. رب اجعلني في رعايتك وحمايتك. اللهم أزل عني كل قلق وهم. رب يهدني لكل أمر مبارك. اللهم أعني على الصدق والطمأنينة. رب اجعل قلبي متوكلا عليك دائما. اللهم اجعلني مستمدا من نورك وحكمتك. رب أنقذني من كل شر ومكر. اللهم أفسح لي طريق الرحمة والفرج. رب اهدني لكل خير ونجني من الضيق. اللهم أعني على الصبر والثقة بك. رب اجعل قلبي متوكلا عليك ومطمئنا. اللهم اجعلني محبا للصالحين ومعينا للمسلمين. رب افرج لي كل كرب وامنحني سعادة. اللهم اجعل قلبي متفائلا وراضيا. رب اهدني لكل أمر مبارك ومحقق. اللهم أعني على تحقيق أماني وحلول المشكلات. رب اجعل قلبي مستقيما وفي حمايتك دائما. ربي أستغفرك وأتوب إليك. رب اجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اغفر لي ذنوبي وذلاتي. رب اجعل قلبي ملتزما بذكرك دائما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأجمعين برحمتك أو أرحم الراحمين. اللهم اجعلني في حفظك ورعايتك. اللهم أنزل علي سكون القلب وطمأنينة النفس. ربي أفرغ علي صبرا وحكمة في كل أمري. اللهم أعني على تخطي الصعاب والعقبات. رب اجعلني مستقيما في كل قرار أتخذه. اللهم طهر قلبي من القلق والخوف. رب ألهمني حلول كل مسألة صعبة. اللهم اجعلني نصيرا للصالحين ومعينا للمظلمين.
ربي افسح لي طريق الحل والفرج. اللهم أنقذني من كل ضيق ومحن. اللهم اجعلني ملتزما بالصبر والثقة بك. ربي اهدني لما فيه رضاك ومغفرتك. اللهم أزل عني كل حزن وهم. رب اجعلني من المفلحين في ديني ودنياي. اللهم أعني على تحقيق الأمال الصالحة. ربي أفرج لي كل ضيق وأمنحني سعادة. اللهم اجعلني ذا حكمة وفهم في أمري. ربي أهدني للطريق المستقيم وثبت خطاي. اللهم اجعلني متوكلا عليك دائما. ربي أنقذني من كل فتنة ومكر. اللهم اجعلني صابرا على الصعاب والبلاء. ربي أفسح لي في رزقي وعملي. اللهم اجعل قلبي مطمئنا بذكرك. ربي أهدني لكل خير ونجني من شر. اللهم اجعل لي سببا لخير وفرج. ربي أنقذني من كل مكروه وضيق. اللهم أعني على تحقيق طموحي بحلم. رب اجعلني في حمايتك ورحمتك. اللهم أزل عني كل هم وغم. رب يهدني لكل قرار صحيح. اللهم اجعلني متسما بالصدق والأمانة. رب أنقذني من كل فتنة وسوء. اللهم اجعل قلبي ممتلئا بالطمأنينة. ربي أفرج لي كل كرب ومشقة. اللهم أعني على التغلب على كل صعوبة. رب اجعلني من المحسنين والصالحين. اللهم اجعلني متسما بالحكمة والرضا. رب اهدني لكل خير ونجني من شر. اللهم اجعل قلبي متوكلا عليك. ربي أنقذني من كل ضيق ومشقة. اللهم أزل عني كل قلق وهم. رب اجعلني في أمان وسلام. اللهم أعني على تخطي كل عقبة. ربي أفرج لي كل كرب وفرج. اللهم اجعل قلبي مشرقا بذكرك. ربي اهدني لكل أمر صالح. اللهم اجعلني صابرا ومحبا لخير. ربي أنقذني من كل فتنة ومكر. اللهم أعني على تحقيق كل أمل صالح. رب اجعلني في رعايتك وحمايتك. اللهم أنزل علي نور الفهم والوضوح. رب اجعلني قويا على تحمل الصعاب. اللهم أفسح لي طريق الفرج والراحة. ربي أهدني لكل أمل محبب. ربي أهدني لكل أمر محبب إليك. اللهم اجعلني متوكلا عليك في كل وقت. ربي أنقذني من شر الأشرار والمهلكين. اللهم اجعل قلبي متجليا بالحكمة. ربي اهدني لكل قرار صالح ومبارك. اللهم أعني على تحقيق أحلامي الصالحة. رب اجعلني في رعايتك وحمايتك. اللهم أزل عني كل حزن وهم. رب أفرج لي كل ضيق ومشقة. اللهم اجعلني ناصرا للصالحين ومعينا للمظلومين. رب اهدني لكل طريق صالح.
اللهم أعني على صبر دائم وتوكل كامل. رب اجعل قلبي مطمئنا بذكرك. اللهم اجعلني متسما بالأمانة والصدق. ربي افسح لي في رزقي وعملي. اللهم اجعلني من المفلحين في ديني ودنياي. ربي اهدني لكل أمر يرضيك. اللهم أعني على تغلب كل صعوبة ومحنة. رب اجعلني مستقيما وثابتا في كل محل. اللهم أزل عني كل فتنة ومكر. ربي اهدني لكل خير ونجني من شر. اللهم اجعل قلبي مشرقا بالسكون والسلام. ربي افسح لي في حياتي وأعمالي. اللهم أعني على تحقيق الطموحات الصالحة. رب اجعلني في رعايتك وحمايتك. اللهم أزل عني كل قلق وهم. ربي اهدني لكل أمر مبارك. اللهم أعني على الصدق والطمأنينة. رب اجعل قلبي متوكلا عليك دائما. اللهم اجعلني مستمدا من نورك وحكمتك. رب أنقذني من كل شر ومكر. اللهم أفسح لي طريق الرحمة والفرج. رب اهدني لكل خير ونجني من الضيق. اللهم أعني على الصبر والثقة بك. رب اجعل قلبي متوكلا عليك ومطمئنا. اللهم اجعلني محبا للصالحين ومعينا للمسلمين. ربي افرج لي كل كرب وامنحني سعادة. اللهم اجعل قلبي متفائلا وراضيا. ربي اهدني لكل أمر مبارك ومحقق. اللهم أعني على تحقيق أماني وحلول المشكلات. رب اجعل قلبي مستقيما وفي حمايتك دائما. ربي أستغفرك وأتوب إليك. رب اجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اغفر لي ذنوبي وذلاتي. رب اجعل قلبي ملتزما بذكرك دائما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأجمعين برحمتك أو أرحم الراحمين.